السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا ليكزارسيس نيميرو 2. نحاولوا نتعلموا دي كوموند جداد. دونك على بركه الله نبداو. غادي نختار سكتش في الفرونت بلين، لين هوريزونتال فيرتيكال. دونك هنا عندي لا ديستانس ديال 160 لا ميم شوز بالنسبه لهاد لا لين. دونك غادي نسيليكسيوني لي دو لين وغادي نختار ايكوال باش نعطي غير ديمونسيون وحده 160. عندي غايون ديال 100. دونك توجور في سكتش فيلت taper 100, on clique à l'aide le coin, ok, valider, échappe. Donc une fois ça y est, le chemin, غادي quitter le sketch, غادي نمشي le right plane, وغادي نختار sketch, normal to, باش نشوف شنو تندير، وعندي cercle ديال diamètre 100, وغادي نمشي cercle, le centre du cercle en coïncidence مع l'origine, وغادي نعطي 100. دونك اون فوا نصايب البروفايل غادي نخرج من السكتش عاوتاني، وغادي نمشي للفيتشرز فين كاينين لي كوموند 3 دي سويبت بوس، نختار البروفايل اوتوماتيكمون كيدوزني للباث ولا لو شومان، نكليك على لو شومان ونفاليدي. عندي لي فيدمون ماتيير دي بوشون وغيخلي لي واحد السمك ديال 5. دونك عندي بزاف ديال لي ميثود باش نصايبها، غادي نشوف في هذا الفيديو لا ميثود شال ولا لوتي شال. هنا غادي نحط thickness 5 وغادي نسيليكسيوني هاد لي دو faces. اوكي، دابا غنصايب هاد لابارتي هادي، غادي نحاول نصايب هاد لابارتي بون مانيير وهاد لابارتي بمانيير اخرى باش نتعلمو الماكسيموم ديال لي كوموند. دونك ديجا عندي 150 سامبون ديال كاري سيتادير 150 على 150. عندي ان غايون ديال 30 وعندي واحد السيركل ديامتر 15 اللي المركز ديالها نفس المركز ديال هاد الغايون هذا. على بركة الله غادي نكليكو على لا سيرفاس وغادي نختار سكتش نورمال تو، وغادي نمشي لريكتونغل باغ سون سونتر ونحاول نلقى لو سونتر ديال السيركل، كليكي خرج على برا، وغادي نسيليكسيوني هاد لا لين وهاد لا لين، وغادي نختار ايكوال حيت بغيت مربع، وغادي نعطي لي ديمونسيون 150. اسكيب. غنكليكي على هاد السيركل الدخلانية وغادي نختار convert entities. دونك شنو تدير هاد لا كوموند سي كو غير بحال كتعاود ترسم ليا اون اوتر سيركل بنفس لي ديمونسيون ديال الاج اللي كليكيت عليه. علاش؟ حيت ليكستروزيون غادي تكون لداخل، وإلا ما درتش هاد السيركل غادي هاد المربع هذا غيسد ليا السيركل، وانا بغيت نخلي هاد لي فيدمون ماتيير. دونك باش نشوفوها ديجا نديرو ليكستروزيون اكسترودد، خاصني نغونفيرسي لا ديريكسيون حيت بغيتها للداخل 10، حيتاش عندي 10 وهاد 160 داخله فيها هاد 10، وغادي نكليكي على اوكي. توجور فيتشرز فيلت، عندي غايون ديال 30 وغادي نسيليكسيوني هاد الادج هذا هذا وهذا، سوبريمي الفاس وغادي نكليكي على الادج. اوكي، دونك غادي نكليكي عاوتاني على لا سيرفاس، غادي نختار سكتش نورمال تو سيركل، ونصايب سيركل بنفس السونتر ديال السيركل اللي ديجا كاين هنا، وغادي نعطي كانس features extruded cut pour enlever le matière، نخليوها 10 حيت ديجا thickness 10. دونك عوض غادي نصايب عاوتاني هاد لي زوطر سيركل، غادي نتعلم غيزو بولير ولا
circular pattern، نكليكي عليها. هنا غادي نختار المحور 360 درجة. شحال من ساكل بغيت؟ 4. equal spacing، دونك غادي السيستم غادي يدير الكالكول بوحدو 360 على 4. وهنا خصني نختار لا كوموند اللي بغيت ندير ليها ريبيتيسيون. دونك اخر كوموند هي cut extruded، كليك عليها. ديجا كاين عندكم هنايا شنو غادي يوقع، وغادي نفاليدي. دونك دابا غادي ندوزو لابارتي الاخرى. لا ميم شوز، غادي نكليك على هاد لا سيرفاس، وغادي نختار سكتش، وغادي ندير نورمال تو، نختار ريكتانجل، وغادي نعطي ديمونسيون 150، وغادي نعطي 150 هنا. غادي نحاول ندير كلشي 2 دي من دابا. دونك غادي نمشي لفيلت 30، وغادي نسيليكسيوني هاد القنات هادو. اوكي، غنمشي ساكل، وغادي نصايب 4 ديال لي ساكل، ونعطي ديمونسيون الوحدة 15، وغادي نسيليكسيوني هاد الساكل، كونترول لي زوطخ ساكل، وغادي نختار equal. دونك نقدر نكليكي هنا وندير عاوتاني convert entities، سينون دابا غادي نعاود نصايب ساكل، سيليكسيوني هاد الساكل، كونترول وهاد الادج، وغادي نقول لهم كورديال، دونك باش يكونوا في نفس البوزيسيون. نديرو ايزومتريك باش يبان لنا شنو غادي يوقع، وغادي نمشي ديريكت الاكسترودد، renverser la direction للداخل. اوكي، بهذا غادي نكون صايبت لا بياس، نسينا حتى حاجة. دونك هو هذا، نتمنى تكون لا فيديو عجباتكم. ما تنساوش بارطاجيو مع صحابكم، ديروا جيم لا فيديو الا عجباتكم.